السلام عليكم اخواننا الاعزاء. احنا متوجهين سوق الحرية، سوق الحرية في بغداد. لا تنسونا بالدعم بال like والاشتراك والمتابعة، قناة محمد TV. تحياتنا للجميع. هذا يسموه شارع الجنابيز، الحرية الاولى. تسلم يا طيب، سوينا زحمة عليك. شلونك حجي يا طيب؟ شلون صحتك؟ بيد بني العنابر. هذني هن وبنهم ب 25,000 عنابر سرة. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. طيرة وفحل وياهن بنهن. 25,000. سلام ورحمة الله. هذني ب6، زوجهن 6,000. ذني تور، تور عاديات. هذني ب 6,000. حمر التك على 5,000. هذني الحمر التك على 5,000. حجي الزواجل على ايش قد الزوج؟ الزواجل الزوج على 5,000. هذني الزواجل الزوج على 5,000. زواجل الزوج على 5,000. وهذني الفرخات حجي تك على 2,000. هذني خمستهن ب 10,000 فرخات. الرعاشات الزوج ب 16,000، والشادات الزوج ب 6. الرعاشات ذني الزوج على 16,000. خدمتك حبيبي، حياك الله. السلام عليكم عمي، شلونكم؟ شلون صحة؟ مرتاحين ان شاء الله؟ عندنا هنا حجي في عيني ذني هم اتفرج عليه مال سطح ولاي. على ايش قد؟ بيعة واحدة؟ بيعة واحدة وبيع من عندنا. بيعة واحدة تلقيط الزوج على 8,000. سطح تور. سطح تور. رمانيات بزارق ورمانيات. تك ب4، الزوج ب8. اخواننا الاعزاء وصلنا محل هيثم. على راسي، اهلا وسهلا حبيبي هيثم الجبوري، سالم راسك. على راسي. عنده حمام، مرات يجي عنده دجاج، طيور زينة، شو تريدون موجود عنده. هذا حمام قمري. بيت زوج؟ الزوج 30,000 عيون حمر. الزوج على 30,000. ابيض صافي، بيض ذني صافيات. حمام اليا كريم، محل هيثم الجبوري، رقم تليفونه موجود، اتصلوا بي ما نقصر وياكم. عيني كرينجو ذني؟ كرينجو 100,000. هذني 100,000 طيره وفحل. هذني 100,000 طيره وفحل. من فصيلة الحمام الهنداوي. عيني ذني؟ هذني ب 60,000. هذني ب 60,000. نصبه ورعشه. نصبه ورعشه. شذاري كظماويات ذني اصلهن. شذري كظماوي رعاشات طيره وفحال. هذني حبيب قلبي. هذني ب 50,000. وهذني ب 50,000. هذني ب 50,000. والهنداويات؟ هذني ب 50 تحاجيل وسراويل. سراويل تحاجيل ذني هنداويات ب 50,000. هنداويات شراويل تحاجيل. هذني ب 50,000. حبيبي هذا التك الكرينكو؟ هذا ب 30,000. هذا ب 30,000. تك فحل؟ تك فحل هذا ب 30,000. عندك هومرات؟ زواج الهومر ب 40,000. هذني ب 40,000 زواج الهومر. زاج الهومر الماني. هذني ب 40,000. حبيبي ذني الزواجل؟ الزوج ب 10,000. هذني الزوج على 10,000 الزواجل. رابطه؟ طيور درجة أولى. رابطة ذني. وهذا بيش حبيبي؟ هذا ب 10,000 شوكي. هذا السعر 10,000. فحل شوكي. تار فحل شوكي. وطبينا محل اخونا الطيب هيثم، حبيبي الغالي هيثم الجبوري اخويا، شرف فيك حبيبي. طيور حب، غنادير، ببغاوات، فناجز، عنده الكاسكو الافريقي، درر، شو تريدون موجود حبيب قلبي. رحمه على والديك. شنيور 200. نعم. والغندور الشمسي ب 75. ربي يرزقك حبيبي. شمسي عين سوداء هذا. كناريات. كنار الفحل اللي غرد ب 40,000 شرط القرايه. والنثيه؟ النثيه ب 20,000. النثيه ب 20 والفحل على 40. غندور bar blue 125. غنادير bar blue زوج على 125,000. غندور bar blue. هذا المشجر 150,000. هذني الزوج على 150. مو سوق هاي الزرقاء مثلا هاي ب 30,000 هاي. وحدها ب 30. ربي يرزقك حبيبي اخوي. الاصفر ماله. وهذا الشمسي؟ الشمسي ب 75. وحده؟ الزوج 75. وال bar blue الشكري 150,000. ربي يرزقك اخوي حبيب قلبي. ذني الهاجرموات على ايش قد؟ هاجرمو باقي بس فحل، الفحل ب 25,000 مستوى عالي. فقط فحل عندك. وال rainbow ات؟ ال rainbow الزوج ب 75,000. وهذا ال cockatiel؟ ال cockatiel هذا اليف ب 40,000. ب 40. وهذا الكوكتيلات والكنيورات؟ الرصاص ب 50 والشكري 60,000. وال parakeet؟ 150,000. parakeet الزوج على 150. مغرد هذا. مغرد، parakeet مغرد. بنغالي ب 20 وب 30,000. فنجز بنغالي عنده الزوج ب 20 وعنده ب 30. الاسود ب 20 والعسلي والمشجر المكعكلات ذني الزوج على 30. cockatiel بقري انجليزي 85,000. زوج على 85. بهنا لافه وتغريد، بهنا ليفات. هاي ليفات، هاي طيره اليفه وفحل ام اليف. بهنا ليفات ذني. هاي بيش هاي سعرها؟ الزوج ماله ب 85,000. الزوج على 85,000، وحشي اليف على 85. ربي يرزقك اخوي. اليف بس متروك ما يطلع اليف. نعم. ما بيه نعضه. لا ما. هاي النوادر. انت سولف لنا، انت قل لنا. الموزمبيق الزوج 30، الشفتيل الزوج 100,000. نعم. المونيا الزوج ب 40,000 الوجه ابيض، الوجه اسود ب 60,000. والحمام الملكي ب 30,000. النابليون الزوج ب 25. لا الامبراطور الافريقي هذا فحل ب 25,000. احسنت حبيب قلبي. هاي الفناجز الفنجز العادي هذا العراقي ب 10,000. نعم. المذبوح ب 25,000. والجاوه؟ الجاوه باقات بس نكايتك ب 15,000. زوجهن 30. باقات نكاية. حبيبي هذني ترتيبات مو الغندور مالنا العادي. نعم. رقم اوروبا هذا الزوج ب 60,000. الزوج على 60,000. نعم. بطن صفراء هذا، بطنه تصير صفراء. نعم. بطن صفراء هذا الغندور. يعني مو الافريقي ابو منقار الاحمر. مو هذا العادي يعني. نعم. يا اخواننا الاعزاء شاهدوا غوالي. يختلف، شاهدوا بطنه. زوج على 60. شتف زيتوني وبطن صفراء. زوج على 60. وهاي الدرر؟ الدرر بس فحله باقيات، واكو زوج افريقي، الافريقي زوج 100,000. نعم. والدره الفحل 100,000. احسنت يا طيب. هاي الغنادير الصفر؟ هذا مخلف، كله مخلف. نعم. مخاليف ذني تقريبا 15 زوج، الزوج ب 40,000. زوج على 40,000 ذني وبيهم مجال مخاليف. هذا اللي bar blue 175,000. هذا اللي 175,000. bar blue. غندور bar blue. وهذا وحشي على 3 اوراق. هذا ب $300 وحشي، وهذا متكلم اخواننا الاعزاء $600. هذا يطلع تقريبا 850,000 900,000، وهذا تقريبا يطلع 475,000 460,000 يطلع بالعراقي. هذا ما التكاثر، تكفحل هذا وهذه الطيارة، تكفحل هذا الطيارة وفحل، وهاي نثيه، هاي الطيارة، هاي الطيارة، هاي النثيه، وهذا الفحل. اثنينهن $600، اثنينهن $600، تك ب $300 اخواننا الاعزاء. هاي النثيه وهذا الببغاء من النوادر، هاي ب $300 وهذا الفحل ب $300. ذني ما التكاثر بس ما زوجات اخواننا الاعزاء. افريقي كاسكو افريقي، هاي نوادر حبيب ذني $600، نوادر ذني برازيليات امازونيات. طير الفحل، محلقات، زوجات. بين زوجهن $600. هذني $600 من فصيلة الببغاء الامازوني البرازيلي. حلقات، حلقة فضية نتية وفحل. من النوادر. من النوادر. $600 تقريبا 900,000، 875,000 يطلعن بالعراقي. هذا 120 فحل. فحل روزيلا جاهز. روزيلا هذا تك فحل 120,000 جاهز. روزيلا مشجر كلش حلو. هذا النثيو فحل البينو. ايه هذا تزاوج بعد. سنت يا طيب. قاعد يتجامطن قبل شوي صورتهم. وهاي الطيرة بالحله. علم ابيض ذني ان شاء الله اخواننا الاعزاء، اذا ما مبيضات احتمال يعني مبيضات اخواننا الاعزاء. النثيه طابة بالبيت وهذا الفحل. بيت ذني حبيبي. بيت ذني. هذني 200,000. هذني 200,000. شاهد اخواننا الاعزاء الفحل اليف. وهذا المكحل على شقد اخوي، والفراوله على شقد؟ الفراوله ب 35، ال crazy ب 30. ربي يرزقك حبيبي. المكحل ال crazy زوج على 30، والفراوله المنقط الزوج على 35، وهذا الكناري. هذا الكناري ب 40 فحل full. كناري فحل full هذا ب 40. وعنده ذن اخواننا الاعزاء كناريات معزولات تك على 40 بالاقفاص حيل، والطيره على 20 مثل ما قلنا لكم. دره هندي طيره بيها كلام بس متروكات ما تطلع على اليد، والفحل وحشي هم يعني نص على. بيت زوج هنا اخويا؟ هذني 300,000. هذني ب 300,000، زوج هنا 300,000، نثيه وفحل، نثيه اليفه متروكة والفحل وحشي. هذني حبيبي؟ هذني 200,000 شكبير عراقي. هذني 200,000 cockatiel albino. وهذا الناري؟ هذا فحل روزيلا شوية احشى بصلة احشى ب 100,000. هذا 100,000. السلام عليكم حبيبي. هيثم بيت ذني؟ هذني 175,000. هذني 175,000. bracket مغرد. على ضمانتي. bracket مغرد. حطيتهم قلت 175,000. هذني 175,000 bracket مغرد. وهذني حبيبي؟ هذني تك 100,000 حلو. اثنين هن بحل تك على 100,000. هاي سبحة قبل شوي سبحة. وهاي عنده انواع طيور الحب، ال rainbow، عنده ذني العاديات وانجليزي. عين ال rainbow شلون سعر الزوج؟ العاديات على شقد؟ ال rainbow من 30,000 عندي لل 100,000. rainbow حسب المستوى اخواننا الاعزاء. المستوى هذن الزوج 100,000. نعم. بنفسجيات. عند البنفسجي 100,000. وعندي هذن السكايات وعند الالوان فاتحة ب 30,000، وبعد عندك ب 50. عندي الزوج ب 50 ب 40. عنده ب 40 وب 50. والعادي على شقد الزوج؟ العادي الزوج 15,000. طيور الحب العاديات الزوج على 15,000. عيني شلون اسعارهن ذني؟ هاي الرينبوات. هذين الزوج ب 60,000. الزوج على 60,000. هاي الغنادير. هذا الغندور هاي طايره opaline ب 25,000. وهاي روزيلا. هاي روزيلا قزم الزوج ماله 200,000. 200,000 روزيلا قزم. اهلا بيك ابو جاسم و100 مرحبا وحياهم الله. وتعالوا الهيثم الجبوري، عنوانه بغداد الحرية، شارع الجنابيز، رقم تليفونه موجود، وجايته ان شاء الله وجبة هالايام وما يقصر وياكم، وانا بخدمتك. ونورتنا حجي. اخونا الطيب محمد بصراوي، حياك الله حبيبي، مساء الخير والعافية. عنوانه بغداد سوق الحرية، تعالوا له ما يقصر وياكم. 75,000 الزوج. حياك الله، كل شيء موجود ان شاء الله، ربي يحفظك حبيبي. زوج على 75,000 سوالكم ال golden يابا. اصفر اخضر على 75. 75. الزوج على 75,000. السلام ورحمة الله وبركاته. اي زوج على 75,000. وجبة مال finches finch golden. محل اخونا الطيب محمد البصراوي، رقم تليفونه موجود بالوصف، اتصلوا بيه ما يقصر وياكم. عيني الزوج على 100,000. cockatiel بقري انجليزي. زوج على 100,000. عيني هاجر مواد ذني على 40,000 زوج على 40,000. وهذني حبيبي قمصاص انجليزيات الزوج على 45,000، والهاجرمو على 45، العفو على 40,000. الهاجرمو الزوج على 40,000، الانصاص على 45,000. السلام ورحمة الله. 75,000 عراقي، هذا انتاج عراقي. انتاج عراقي الزوج على 75,000، نهايته على 70. نهايته على 70. شاهد اخواننا الاعزاء صحة ممتازة. شاهد اخواننا الاعزاء خشناف، طيور خشناف، انتاج عراقي، انتاج عراقي. محل اخونا طيب محمد بصراوي. عنده ذني كناريات طواير ذني، وهاي الفحله كلها معزولة، يقعد يسمع يلا ياخذ، تسمع يلا تاخذ. المفتل على ايش قد؟ 45. المفتل على 45 بدون قفص؟ بدون قفص. بدون قفص. والما مفتل؟ المفتل 35 بدون قفص؟ بدون قفص. ربي يرزقك. موزايك كله full. تسمع. نعم نعم. على ايش قد؟ 35 موزايك كله موزايك ذني ومشجرات. الفحل على 35,000 بدون قفص. والنثي على ايش قد حبيبي؟ النثي 20,000. النثي على 20,000. طواير جاهزة؟ طواير جاهزات. وهاي وجبة اخواننا الاعزاء، الوان حلوة. فايو عيون حمر. بيهم فايو اخواننا الاعزاء، مو فالو، فايو. كناري فايو. النثيه على 20,000، والفحل على 35، والمفتل على 45. المفتل التغريد مالته مو كلش قوي. شاهد اخواننا الاعزاء هاي الطيور ضخامتها، يغرد بس التغريد مالته مو كلش قوي. مفتل برزيان، كناري مفتل برزيان. عيني شوف له الليموني بلا زحمة عليك، عنده ليموني وعنده ابيض وعنده مشجر. شاهد اخواننا الاعزاء هذا الليموني مفتل برزيان، طير خشن ما شاء الله، تغريد مالته مو قوي، يعني صوته ناصي خلينا نقول. عيني وجبة مال رينبوات عندك، بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. عيني الزوج على ايش قد حبيبي؟ الزوج على 35,000 وبي مجال. دني قفص واحد، قفص واحد دني، انتاج عراقي. هذني طواير وحيل. شاهد اخواننا الاعزاء، بس جاي نحكي لكم عن rainbow. المو rainbow يختلف السعر مالته، ال opaline ال normal الوجه اصفر يختلف السعر مالته. وهذا ايضا قفص ثاني مال رينبوات. هذني الرينبوات اخواننا الاعزاء، شاهدوا غوالي خدمة الطيبين. زوج على 35، زوج نهايته 35 محمد؟ في مجال، في مجال. زوج على 35,000 وفي مجال. طائر الجاوة زوج على 35,000 طائر الجاوة، زوج على 35,000 طائر الجاوة، بلبلي وابيض. عيني هاي champion على 90,000 الزوج، الزوج على 90,000. champion انجليزي، هذا طيور الحب، champion انجليزي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عيني وين شكر برصاصي؟ بيش زوجهن؟ هذني ب 60,000. نثية مسبعة، والفحل بهاري، فحل البهاري والطيرة المسبعة، هذني ب 60,000. عيني هذني على قد الأوروبيات؟ زوج على 50,000. طيور حب أوروبيات. فناجز عاديات زوج على 10,000. فنجز عادي، فناجز عاديات الزوج على 10,000. فناجز عاديات زوج على 10,000، زوج 10,000. هاي الفناجز عاديات. اي زوج على 13,000. اي زوج. بيهن تركيبات، بيهن امهات عيون حمر، بيهن عاديات. الزوج على 13,000، زوج على 13,000. هاي طيور الحب. محل محمد بصراوي. حمام ملكي، زوج على 35,000. هذا الحمام الملكي زوج على 35,000. 50,000 زوج على 50,000. انتاج عراقي، كوكتيل مشجر. هذا المطوار طير الفحل مال مندلي بني 60,000. هذا مندلاويات 60,000. طواره مثل وفحل، مثل وفحل مال مندلي، بلابل مندلاويات. هذا الي طينه 60,000. هذا ب 60,000. بلبل الافه وتغريد، هو وقفصه ب 60,000. بلبل الافه وتغريد سعره 60,000 مع القفص. محمد هاي المينا بيش؟ مينا هاي 100,000. طار المينا سعرها 100,000، أليفة وبها كلام. عيني محمد 50,000. هذا زوج على 50، زوج على 50,000، نهايته على 45. زوج على 45,000 نهايته. طيور حب هاجر مهنة وقفصهن وبيت التكاثر ب 60,000 ذني على مبياض. طيور حب هاجر مو دبل وردة. طول وردات هن وقفصهن وبيت التكاثر ب 60,000، وبيهم مجال للي يجي من طرفي. هذا سعره 10,000. ديك هذا سعره 10,000، سعره 10,000. هذني ب 25,000. قمر رياض ذني ب 25,000. هذني ايضا ب 25,000 قمرليات. شعله باسود ذني ايضا ب 25,000. شعله باسود زوجهن 25,000. هذني الزوج على 15,000. زوج على 15,000 ذني شذاري. بلابل وحشيات الواحد على 10,000. بلابل وحشيات الواحد على 10,000. هذا بلبل أليف، بلبل أليف سعره 50,000. بلبل أليف سعره 50,000. زوج على 15,000. هاي طيور الحب، طيور حب عاديات، زوج على 15,000. زوج على 15,000 ذني. طيور حب الزوج على 15,000. زواج الزوج على 5,000. زواج الذني زوج على 5,000. زواج الجينيات وحماميات، وبيهن زاج الابيض ذي الاسود، زوج على 5,000. هذا الهنداوي سعره 10,000. حمام زينة هنداوي هذا سعره 10,000. دجاجات عربيات، دجاجات عربيات ذني اثنين هن ب 25,000. دجاجات عربيات اثنين هن ب 25,000. عين ابو رضا زوج على 8,000 حبيبي، زوج على 8,000. هاي التور. زوج على 8000. محل صاحب ابو رضا، تعالوا له ما يقصر وياكم، مقابل محل هيثم الجبوري. ايضا الزوج على 8، زوج على 8000 ذني التور، زوج على 8000 ذني حلو طواير. هذني الفحل بدرنقات، وين طوايرها؟ هذني الفحل البدرنقات، وهاي الطواير مالتها على شقد حبيبي يا ابو رضا؟ على 10. بيعه وحده، بيعه وحده تلقيط الزوج على 10000. بيعه وحده تلقيط الزوج على 10000. وانا بخدمتك حبيبي يا ابو رضا الغالي. طيور حب عاديات، الزوج على 13000. الوان حلوة، طيور حب عاديات، الزوج على 13000. الوان حلوة ذني. محل حمودي. والهولنديات هذني الزوج على 17000. بين هولنديات وسبانجل وبيهن مسبعات رصاصيات. بيد ذني كوكتيل اثنينهن طواير ب50، انتاج عراقي ذني اخواننا الاعزاء. بيد ذني الغنادير حبيبي هذني ب40000 وبهم مجال. عيني ذني الهاجر مو على شقد؟ زوج على 35000. هاجرمو وكورك، بيهن وردات full وبيهن وردات ضعيفة. هذني ب60000 rainbow، هذني ب60000 نثية وفحل، طيور حب rainbow. وذني الموفات هذني ب50000 موف، rainbow موف. بيت زوج؟ زوج على 10000. هاي الفناجز محل اخونا طيب حمودي، فناجز عاديات، شو تريدون موجود عنده. هاي طيور الحب اذا تريدون مزاويج، طيور حب تريدون تدورون طيره فحل ايضا موجود عندهم، غنادير، كوكتيلات، بالاضافة لحمام الزينة، حمام البطريق ذني بيت زوجهن هذني ب20000. حمام البطريق، حمام البطريق. هذني نفس السعر حمودي، هذني ايضا ب20 حمام البطريق. وهذا التار هذا ب5 التار ابو عيون السود حبيب قلبي. هذا الهنداوي تكفحل، هذا سعره 7000. هذا الروماني ب5. هذني ب25000، هذني زوجهن 25000، رمانيات طماطيات. ما مكعكلات ذني، وذني المكعكلات مباعا لاخونا الطيب، مباعا ب25000، رمانيات مكعكلات. وشايف الف خير حبيبي حمودي انت واخونا الطيب. هذني الزوج على 50000، شذاري قشم، اي زوج على 50000، طواير وفحل. محل اخونا الطيب وسام حاتم الطيب بالحرية. وهذني على 25000، هذني الزوج على 25000. هذني مو قشم اخواننا الاعزاء، هذني مو قشم، هذني مو قشم، انتبهوا عليهم منقارهن طويل، هذني قشم. وهنا عندك مرليات وعنده غرابيات وشذاري وياهم فرخاتهن وكو جواهن بيض. عيني حبيبي الغالي بيض زوجهن ذني؟ هذني 100، هذني 100، هذني 100 ومرليات. وذني هم جواهن فرخات؟ هم فرخ واحد. بيض ذني؟ هذني 75، هذني ب75. ما يقبل يخلي رقم تليفون اخواننا الاعزاء، تعالوا له بسوق الحرية شارع الجنابيز. احسن. وسام حاتم اخوكم الطيب على راسي. وذني الاغرابيات اخويا، هذني الاغرابيات. طيره. نعم. هذا الطيرة عورة. ما يخالف ما يخالف. طيره عورة يابا. ما الزق هذا الطيرة فحل ب 50. دايات ذني ب 50. عورة مثل ما تشاهدون اخواننا الاعزاء، بس ما عليهن شيء، يزقن ويبيضن ما عليهن شيء. حبيبي ذني. هذا 50 شذاري. شذاري ذني ب 50. هنديات بيش؟ هذني بربع. هذني 250,000. هنديات قشم مثل ما تشاهدون، مواصفات. استيراد ذني حبيب؟ لا لا لا. عراقي؟ عراقي. عراقيات ذني اخواننا الاعزاء. ذني حبيبي الشماعي. هذني شمعيات طير 54 هن وبنهن. هن وبنهن ب 50. شمعيات ذني اخواننا الاعزاء. وذني حبيب قلبي. ذني مناقر وسطانيه. رزق قديم ذني؟ رزق قديم فاطماوي. نعم. هذني 75,000. هذني ب 75,000 هن وفرخاتهن. وتحياتنا لك حبيبي الغالي يا طيب. كل الهلا. وسام حاتم. كل الهلا. هذني قشب ب 150. هذني 150,000. هذني ما شفتهن والله. 150,000 ذني. زوج على 30,000 حبيبي. زوج على 30,000. دجاجتين وديكين عربيات. بط الزوج 15. عندك بطات؟ جايك حبيب قلبي جايك. اي حبيبي تؤمرني امر. هسه راح اجيك هوني، تؤمرني امر اخويا. فوز سالم فوز سالم. ديك شوكي والدجاجه هاي من النوادر كلش حلوة، ملحة هاي يسموها، شكليتيه ملحة. هاي الدجاجة شكليتيه والديك شوكي، دجاجه مايه بياض، ذني ب 30,000. مرتب انت اخويا. زوجهن 30,000. خلينا ايانا هنا حبيب قلبي. مرتب اخويا. حضرتك ابو منو؟ ابو فاطمة. ابو فاطمة الطيب، اختصاص بشات ودجاجات. حياك الله حبيب. بيش البشات؟ ب 15؟ هذني ب 15,000 البشات. مثيو وفحل بشات. هذني ب 15,000. مرتب انت حبيبي، ذني ليفات مال بيت. بيش هذا الديك؟ بيش؟ هذا سعره 25,000. ديك مفتل. نقرو كلش حلو. عين ابو فاطمة سوينا زحمة عليك. معرض القدوس بإدارة الأخ العزيز أبو سجاد، تعالوا له ما يقصر وياكم، أخوكم طيب. أنواع المستلزمات والأقفاص، بيوت التكاثر مال طيور الحب، الكوكتيل، الغندورة، بالإضافة عنده أسماك زينة. شلونك حبيبي ابو سجاد يا طيب؟ بداية مباركة ان شاء الله وبالخير والبركة عليك حبيبي. سكلت افريقي، سكلت افريقي، زوج على 6000. اسماك السكلت الافريقي عيني. وهذا السكلت، هذا السكلت الزوج مالته ب 10، هذا ب 10 خشن. والجولي هذا النوعية الجولي اللي وياه، هذا هم نفس الشيء، هذا على 10. هنا الزوج على 10 عيني. هذا المولي، المولي الزوج على 1000، الزوج على 1000 المولي. والتترا، التترا الزوج 1500، الزوج على 1500 التترا. اسماك ال goldfish، هذا الزوج ب7 عندي، هذا الزوج كل زوجين ب5، هذا الزوج ب7، هذا زوجين ب5، هذا زوجين ب5. وهذني فوق على 7 عندي، هذا الاوسكار، هذا الزوج على 7. والاوسكار الوحشي، الاوسكار عندي الناعم زين على زوج 15، الاميات هذين الكبار الزوج 25، الاميات الزوج على 25,000، والناعم الزوج على 15,000. وتعالوا لابو سجاد، اسعاره مناسبة، اسعار جملة، ما يقصر وياكم. مو بس باسماك الزينة، بجميع انواع البيوت، المستلزمات، الاقفاص، الاحواض ايضا، الصغار والكبار، اسعارها على الخاص. اتصلوا بي ما يقصر وياكم، وانا بخدمتك عم ابو سجاد الطيب. ذهب التيابه.